سلام البنات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله راكم لاباس وان شاء الله راكم بخير. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، ان شاء الله راكم لاباس وفي نعمه. Déjà رانا normalement 20 يوم في رمضان. شوفوا يعني الوقت كيفاش راه يجري، سمانه راهي تجري، يعني هي تجري وحنا نجريو في ساعة تلحق السمانه، في ساعة يخلص الشهر. يعني تقول البارح برك وحنا نوجدو وحنا يعني نستناو في رمضان، وشوفوا déjà رمضان راح يخلص. ان شاء الله نكملوه بالصحة والهنا. هذا مكان دائما فيديوهاتي يعني قصيرة وطلة برك على الحباب وعلى الناس اللي يبغونا والناس اللي يحبوني ويحبوا فيديوهاتي. يعني نحب ندير لكم فيديوهات برك خفاف دائما مع طاولة رمضان. هذه طاولة من طاولاتي. الحمد لله دائما نحب نستيكي، نحب نعدل كما تعرفوني، كما بديت في القناة نحب نعدل. وعلى بالي كامل دوك الايامات الاخرين تاع رمضان تبداو تنقصوا شوية في الماكلة وتنقصوا في الطباسه وتنقصوا، يعني صح كامل هكذا، كامل راح نوليو هكذاك. بصح الواحد يحاول تقدر تزيد تكمل، يعني تكمل الشهر complet، لانه رمضان شهر برك، ماهوش عام باش نكرهو ولا نملو، راه شهر برك. وهاو شوفوا يعني كيفاش عقب في ساعة عقب. هذه هي يعني هنا كنت صورت لكم برك الطاولة تاعي يعني المتواضعة كيما كامل، شوربة، شليطه، مطلوع، سلاطه، بوراك، جواز، يعني كيما العائلات الجزائرية كل. اللهم اديمها نعمه ان شاء الله عليا وعليكم، امين يا رب العالمين. هنا كنت نصور لكم ثاني المطلوع ثاني. كنت ما نديرش الايامات الاولين، درت وقيله كسره اليوم الاول، درت كسره وبعد رحت نشري الخبز، ومن بعد وليت قلت اوي رمضان الشربه تحب المطلوع، وليت نعجن البنات، وليت نعجن. كي نعجن ماشي كل يوم، كي نعجن زعما خمسة ضربه واحدة، خمسة حنا ناكلو فيهم 3 ايام ولا 4 ايام حنا ناكلو فيهم. يعني كم على بالكم في رمضان ما نستهلكوش الخبز بزاف والمطلوع، يعني نعجن خمسة وندير في congélateur ونجبد ونسخن. هذا ما كان. هنا ثاني شهيتكم البنات، هذه الدوباره حارة بنينه تهبل، هذه تاع المحلات، يعني ما خدمتهاش انا، هذه شريناها شراها زوجي، بنينه تهبل. هم يبيعوا فيها يعني في البرج ب 25 الف لباطه، يعني بلا لحم ما فيها حتى حاجة، بصح بنينه بنينه عسل. يعني لاش تندير الفطور هكذا، بصح تاع ساعة نتشهى نقول له زيد جيب لنا باطه تاع دوباره هايلة. هي حارة، تحبوا ديروها يعني تحبوا يحروا لكم بزاف، تحبوا يعني ديروها لكم normal. انا حبيتها حارة، قلت جيبها حارة تكوط معليش تنحي الغش. هذه هي. وهنايا البنات قلت لكم مشترياتي تاع الحلويات، مشتريات بسيطة، فرينه، جيت هذا الطابع هذا اللي نعمرو دوك بالشيكولا باش نزين به حبه تاع الكاطو تاعي. هنا ثاني العسل، هنا noix de coco، هنا ثاني شي طرطل باك تاع كاوكاو. الكاوكاو راه غالي، كاين اخرين يبيعوه ب 55، اخرين يبيعوه ب 60 الف. شريت النشا، شريت هذه la feuille هذه تاع الشيكولا، هذه اللي راهي tendance، راه الكاطو تاع ال feuille هذه راهو tendance. شريت هذه يعني مخدومة، mais تحبي تشري الطابع تاعها وتخدمي الورده وحدك وديري هذاك ال doré في القرنيه ديريه وحدك. هذه هي. شريت ثاني شوية لوز هكذا باش نديكوري به برك حبه تاع الكاطو. هنا ثاني sucre glace. المهم يا البنات كلش غالي غالي غالي، ما عندي ما نقول لكم. هنا ثاني نحب انا نستعمل la vanille تاع ال liquide، وهذيك حلوة ثاني تاع التزيين. شيكولا هذه دادا ثاني مليحة، قلت لكم هذيك الشيكولا دادا تاع ذوق الحليب، يعني هذيك تاع ال glaçage. كاين انواع بزاف، بس يعني دادا يعني ناجحة مليحة يعني. وهذه les cerises ثاني حبيت نزين بهم الكاطو. هذه الخميره، هذه المارغرين تاع ديما. انا دائما نخدم ب Label، mais هذه المرة كشفتهم بزاف في قناة سميرة تي في وام لوجين كامل يديروا بديما هذه، قلت والله نسيها، اول مرة حنسيها وشريت Label bien sûr هذاك. وهذا الملون doré هذا اللي نديرو به ثاني تزينو به الكاطو. وهذا ال moule اللي راهو tendance هذا تاع العين، هذا يجي مع هذه ال feuille، كي تحبي تزينيها ديري حبه ال gâteau بال moule هذا وتحطي ال feuille هذيك من الفوق، تجي باهيه تهبل تهبل. هنا ثاني شريت ال moule تاع القلب، عندي انا واحد mais صغير وشوية تعوج لي عاد الحبة ما تجيش متحوفه، eh ben وليت شريت هذا. وهذه الاله العجيبة الصغيطوطه هذه اللي راهي دايرة حاله ثاني في اليوتيوب، هذه تاع les tartelettes ولا دوك الكاطو تاع اللي تشوف les tartelettes صغار هذوك. Voilà هذوك تجيب النيسلي وتجيب الشيكولا voilà هذا ثاني دير غير ب 30 الف. هذه شفتها في القنوات وشفتها عند ام لوجين، يعني عجبتني، ماهيش غالية بزاف ومليحه ثاني، وتطبع الحبة تجي قد قد، يعني باش ما تضليش تخدمي بيدك تعييك. هذه هي، ها هي اللي عاد راكم شفتوها الدور في اليوتيوب. المهم وشوية تاع les caissettes، شوية تاع هذوك les nappes لي يجوا في les caissettes. المهم شوي شوي، هذا الشويه برك اللي ما يقنعش. كيما راكم تشوفوا ب 440. انا كي قالنا الحساب 440 تخلعت، قلت بالك راه غلط، راح نقول له عاود السيد راك بالك راك غلط. mais هذه هي، الحوايج راهم غاليين البنات. المهم ربي يقدرنا برك ان شاء الله ونديروا حبيبات تاع كاطو الفال برك. هذا ما كان تاع العيد، الواحد ما ينحيش العاده، كش ما يعني واحد يجيه ضيف ولا يلقى باش يحمر وجهه. المهم البنات، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وللفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامه.